أكبر انقلاب جيوسياسي حدث في التاريخ هو ذلك الانقلاب الذي وقع عندما خرج المسلمون من جزيرة العرب، وهم قوة في ذلك الوقت لا يؤبه لها على الإطلاق، من القطبين الأعظمين الفرس والروم. لم يكن في الحسبان أيضا أن هناك من ينافس أو هناك من يمكن أن يؤدي إلى وراثة هاتين الإمبراطوريتين. هذه اللحظة كانت هي المفاجأة الاستراتيجية الأكبر في التاريخ، لأنه عادة يكون لديك توقعات أن هناك أمة أو شعب يريد أن ينقض عليك، ثم أنت تتخذ الاحتياطات اللازمة. في حالة المسلمين هذه الحالة كانت حالة مفاجئة للسياقات الطبيعية للصراع ما بين الإمبراطوريتين الكبيرتين الفرس والروم، الذين تصارعوا عبر قرون من الزمن، وخبر كل منهما نقاط قوة الخصم وضعفه. لكن عندما جاء المسلمون من جزيرة العرب، هذا كان لاعب جديد، لاعب متخفف من أثقال معرفة الآخر وتوقعاته عنه، قادر على الاختراق، فتي، قادر على أن يقدم رؤية أيضا للعالم مختلفة عن الرؤية السائدة في ذلك الوقت، يؤمن بنظرية جديدة في توزيع السلطة والقوة، ليس كتلك النظرية الإمبراطورية التي يؤمن بها كل من الفرس والروم. فحصل الاختراق العظيم في تلك المرحلة وفي ثلاثينيات القرن السابع، يعني 730 فيما بعد، عندما بدأ المسلمون ينتصرون على الفرس انتصارا ساحقا، وعلى الروم عبر أيضا سنوات من الصراع. أخرجوهم من جزيرة العرب تماما، أخرجوهم من الشام، أخرجوهم من مصر، وأخرجوهم أيضا من اللعبة السياسية السائدة في ذلك الوقت بتقسيم العرب إلى غساسنة ومناذرة يخدمون المنظومة الدولية. إذن هذا الاختراق الكبير، هذا الوعي الاستراتيجي تشكل في تلك الفترة. ما بعده أصبح مؤسسا عليه.